ايوا نتوما شفتوا ليا الفيديو ديال ميكسور، امي كبوره خوتي، امي كبوره بغات تموت وبغات تنتحر على ود شجرة ديال الكرموس، والفيديو كامل طالع على ديالك حلو، لا ديالو باسل، لا هذا ديال نونوس بنين عمي، لا عمي الكرموس ديالك اللي بنين، لا كرموس نونوس حلو ولديد، لا كرموسك يا عمي باسل. وحاولت واش هاد الناس، واش هاد الناس، واش هاد اللهفه اللي فيكم، واش حتى الكرموس ما توصلوش؟ ها واش الكرموس ما توصلوش؟ الفيديو كامل بلاتي بلاتي خالتي ما تاكليش، ولكن باش تنوض وتجمع الوقفة وتهز داك الكرموس وتغسل القياس وتحط القياس، الا جالسين ياكلوا فيه هكاك. لا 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 بلاتي عمي ما تاكلش ما تاكلش، انا نوض نغسلو. كلاو هكاك. امي كبوره كتجاوبنا. يا اخوتي اخواتاتي، امي كبوره كتجاوبنا. مؤخرا انا براسي كنت قلت، وكانوا قالوا الاخوان، خرجوا وقالوا دار الفيديو في المزرعة، وكان قالت لي ما تحيدش هاد الكرمانه، قال لها حتى نشوف. قلنا ليها امي كبوره، باش تعرفوا راه متبعين قناة بقناه. امي كبوره راه ما غيديرش بهضرتك. الا قالت ليه المفتينا موت موت، قالت ليه حيا حيا، قالت ليه حيد حيد، قالت ليه ما تحيدش ما تحيدش. ها هو خرج وقال لكم، قالت لي ما تحيدش شجر ديال الزيتون اللي غتنقص، خليه. وحتى الكرمة الزيتون ديال الكرموس قالت لي ما غتحيدهاش. قال لك قالتها حقوا لامي كبوره اليوم خارجه تجبه علينا، زعما انا مولات الكلمة والشوار. يا امي كبوره كان الشوار شوارك وكان الكلام كلامك، اما دابا والو. امي كبوره هاد الولد اللي خارجه كتمدحي فيه المرضي راه سافر وخلاك. على المرضيين تيخليو والديهم وتيصيفطوهم مع النساب، وغادي حتى هو في نفس البلاصة اللي مشى ليها النسيب. هلا ايوا امي كبوره الولد المرضي تيخبي على والديه شنو باغي يدير. حتى كتوليو نتوما طلبوا العروسة اللي جات غير البارح، وضربات الدار وضربات الذهوبات اللي خلاتكم مرض كاملين. قال لك مرضوا سميرة راه مرضاتهم معاهما. المهم انا غنهضر في هذا الفيديو ماشي هذا الموضوع. هاد الناس اللي شافوا حفايدهم ما خلى ولدهم ما قال فيهم. وشوفوا ليا الفيديو اخوتي كامل، لا قريبه تولد لا ما قريباش ما تولدش. ايوا باز عليكم، باز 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 على هاد الناس وقلوبهم كيفاش اخوتي دايرة. باز على هاد الناس اللي ما قدروش، كيخافوا غير من الناس اللي كيعطيو للراس، الناس اللي يشرشموهم خارجين. اسمح ليا اسمح ليا وليدي اسمح ليا، راه داك النهار انا ما كنتش مع نونوس، اسمح ليا. وحفايدكم ما تقدروش تقولوا في كلمة في حقهم هادشي اللي تعرضوا ليه، ولكن القادم صادم، كلكم غتفاجئوا، كلكم غتفاجئوا. المهم خوتي خواتاتي كدايرين لاباس عليكم بخير، كدايرين مع الصحة، اموركم مزيان، نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم معنا في هذا الفيديو. ما تبخلوش عنا باللايكات والتعاليق ديالكم، الله يجعل لكم في ميزان حسناتكم. وغادي ندخلوا اخوتي في الموضوع، الفيديو المبهدل، الفيديو الحامض، الفيديو اللي اش غنقول لكم، فيديو كامل طالع على الكرموسه. جا عمي عرفتي شنو جبت لك؟ وعمي وتشوف شنو جبت لك يا عمي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي كامل يا المتابعين باغيين ينسيو الناس في داكشي اللي دار المهيبيل ديال خوهم ديال فرنسا، اللي ما خلى ما قال في سميرة وولادها واللايفات ديالو. شاهدين على هادشي وموجودين وكاينين على الكلام اللي قال في الأم وفي الأطفال ديالها. وهاد العائلة الجد والجدة والأب ما قدروش يقولوا كلمة الحق أو كلمة في ولادهم، ويقولوا هادشي ما كاينش، حنا ما متفقينش معاه، حنا راه ما عجبناش في هاد الكلام، حنا راه ما بريئين من هادشي اللي تيقول. ما قدروش اخوتي اخواتاتي. خارج يقول لكم. فوقاش موعد الولادة. حنا راه عارفين التاريخ وعارفين التاريخ. انت راه قلتي هذاك المرة وقلتوها بفمكم وقالتها عبوش وقلتوها شحال من مرة. شحال هادي مالكم باغيين تستحمروا المتابع بحال الحفلة ديال جنس الجنين. راه في الاول ديال شهر 9 المتابعين. شوفوا داكشي بيد الله، حنا الولاده ما تنديروا ما تن داكشي بيد الله زعما، فهمتوا؟ تقدر تكون في الاول تقدر، ولكن على الكلام اللي قالوه هما في الفيديوهات ديالهم في الاول. ولكن اخوتي هاد الاب، هاد الولد اللي خارج دابا وتيقول لك مشينا لل clinique وتنوجدو وتنديرو، على ولادك ما سمعتيهمش شنو تيتقال عليهم؟ على ما ضركش خاطرك؟ على ما بقاش فيك الحال؟ ها بغيت غير نفهم انا، والله العظيم بغيت غير نفهم هاد البشر منين الطين ديالو، منين هو، منين النوع ديالو هو. اما باش يقول انا اب، حاشا باش يكون اب. على الاباء اخوتي كيسمعوا ولادهم كيشرشموهم خوتهم وكيسكسوا ليهم. ها على هاد العم اخوتي، وحاشا باش يكون عم، اللي فين ما ترشق ليه وفين ما ترشق ليه يخرج يبدا يشرشم في هاد الوليدات امهم دائما. راه مده ديال 6 سنين لحد الان، هانتوما كتسمعوا وكتشوفوا بعينيكم، يعني راه ما كنكذبوش ما كنجبدوش من جنابنا. وهاد العم كياكل في اللحم دوك الوليدات وتيقول ليها غنطلع عليك الادسنس وغنديرك خدمه وغنربح على ظهرك الادسنس. هكا خوتي تيقولها. اما هادوك اللي تيقول لك لا وما قالش، وسيروا تصنتوا اللايفات، تقول لهم يصيفطوا لكم اللايفات ديالو في الخاص. ها ياك كطلعوه معاكم في اللايفات وعندكم النمره ديال خواتاتو، وسيروا يتواصلوا معاه، اكيد غتكون عندكم حتى النمره ديالو. تواصلوا معاه ويصيفط لكم اللايفات وسمعوا اللايفات مزيان وتمعنوا فيهم. ها سمعوا اللايفات وشنو تيقول، راه ما خلاش المهبول وما خلاش فيه. هادشي علاش المهيبيل خارج دابا تيتلف المتابع وباغي ينسي في المتابع. ها عبوش كتواعد المتابع، شوفوا انا وعمي غنديروا الفيديوهات، ويلي ويلي على الفيديوهات ديالكم وعلى الفيديوهات ديالكم. الصباح سميرة خوتي، غير داك الفيديو ديال الصباح الا كان فيديو واحد الفيديو زوين والله العظيم انا راه قلت عليكم، ولكن الكلام ديال وليداتها والاداب والصواب سمعتيها امي كبوره، وسمعتي حفيدك وحفيدك امي كبوره اللي باغا تموتي على شجره الكرموس وما باغاش تموتي على هادشي اللي تيتقال على حفايدك، وامي كبوره اللي كتخرجي تبكي على الناس ها وما بكيتيش على حفايدك، وامي كبوره واللي درتي اوديوات وكداعي مع الناس وما قدرتيش تهضري على حفايدك اللي كيتشرشموا واللي كيضربوا في النسب ديالهم، ما قدرتوش تكلموا ولا كلمه، ولا كلمه خوتي قالوها في هذا الفيديو هذا، بحال اللي ما واقع والو، خارجين تيضحكوا وتيتلفوا في المتابع باغيين يدوخوه. راه ما تدوخوش، راه ما عمركم غتدوخوا. لا دوختوا اللي القاطع اللي تابعكم واللي كيتيق بكم، ما غاديش نديرو حنا معاكم ولا غنثيقوا بهذا الشيء هذا، ولا حتى الام غتنسى لكم هذا الشيء، ما غتنساهش، ما غتنساهش. شتوكو بغات تنساه، والله ما تخرج سميرة وما دير داك ال post اخوتي وتحط وتكتب عليه داك ال post. ها كو عرفت سميرة ما غدير والو كاع ما تخلي داك ال post، وهما راه عارفينها، هما عارفينها. والله اخوتي لا انا تعجبت في هاد الناس. امي كبوره كتقول ليه والله ما تحيد، والله ما تحيد، والله امي كبوره. وقالت ليه المفتينا حيدها، هي تيحيدها وما يدي بكلامك ولا يدير برايك. شتي كنت يا امي كبوره، اما دابا قال كلام ولا شوار ديالك والو، وليتي بحال ديك الضيفه عا محطوطه. وهذه هي الحقيقه، وهذه هي الحقيقه اللي خارجه. انت مرضي وكلامك حلو، وباش مرضي امي كبوره خرجك ساراك برعك، داك لشي عمره، داك لشي حج، ها داك لشي طبيب،. داك امي كبوره ساريتي معاه في هذا الصيف. ايوا هادو هما اللي كيقولوا عليهم المرضيين، اللي يديو والديهم يساريوهم، هادو هما اللي يتسموا الرضا. ولا كانوا عرضات المواقع، حنا عارفينه رضات المواقع، اما الواقع راه والو. شفتوا الواقع؟ الواقع راه داكشي اللي كتشوفوا دابا، اللي كيبارطاجي معكم اللي كيبارطاجي معكم منجيلي، هذاك هو الواقع ديالهم، هذاك هو الواقع. خلوني من حبيبتي، وراه غير مصيرنا الزايدة ملي كتجاوب في التعاليق كتجاوب بالسبان. شفتوا وحده واحد النهار كتبت لها واحد التعليق، والله يا خوتي لا ما خلاتش ليها، باش تعرفوهم كاملين بحال بحال، كلهم ما يسواو ما يصلحوا ما شوفوا ماشي. ولكن انا هادشي اللي كنشوف كنعطي رايي فيه. الا كيسواو ناس اخرين ولا كيتعاملوا مع ناس اخرين، انا هادشي اللي كنشوف كيضرني في خاطري. كيفاش واحد ولدهم وهما والديه، ملي انت كتقولي امي كبوره هما مرضيين، علاش ما هضرتيش مع هذاك ودار بحساب الرضا ديالك؟ علاش امي كبوره ما كتهضريش معاه؟ علاش امي كبوره ما كتقولي ليه بعطيهم اتساع، وعطي لدوك الولاد اتساع، وعطي لامهم اتساع، راه ما جابدانا ما قايصانا ما كتكلم علينا ما كدوي علينا، عطيها اتساع. ها علاش ما كتقوليهاش؟ وانتم راه والدينو، الوالدين ديالو، ولا ما سمعش لوالديه لي من يسمع؟ ها وحنا راه مجوجين وكنا ولدنا ولادنا وهذا، ولا قالوا لنا والدينا شي حاجة هي اللي كنديرو، ها ما كنطيحوش كلمتهم من الارض. هذه خايبة خايبة، هذه زوينة زوينة، حيت الوالدين راه تيبغيو لولادهم غير الخير، راه تيبغيو لولادهم غير الخير، هذه الحقيقة. ولكن للاسف امي كبوره انت ولادك ما تيسمعوش ليك، ولادك ما تيسمعوش لك، ولادك ما دايرينش لك القيمة، ولادك ما تيديروش بحسابك. اليوم خارجين كنتظروا هاد الاب يخرج ويقول كلمة الحق في وليداته، والو ولا كلمة في هاد الوليدات. بحال اللي ماشي ولادي خارج يهضر لينا على الكنينيك دابا بالله عليك. اما سبق، ها اما سبق هاد الوليدات اللي كيبقى عليهم هاد الكلام، ها والارشيف ما كيرحمش. خليني من المهبوليات يخرجوا يجبدوا لينا لا وراه ماشي هو، وتبقاو تقولوا لا وراه سمع من اختها وراه خالتها ولا هادي ولا هادي. انا ما كنعرفش هذاك الشيء هو. ودابا تشوفوا شتي داك الشيء ديالكم نتوما راه كتخب، نقولها قداش راه كتخربقوا، والله العظيم الا غير كتخربقوا، فهمتوا؟ راه القادم صادم. هو تسناو المفاجاة وشوفوا هاد الكلام اللي كتوجهوا ليهم وكتقولوا لهم ديروا غادي يديروه. شوفي معايا امي كبوره، عا حفيدك الصباح تيهضر مع الام ديالو بواحد الكلام وبواحد الطريقة والصواب والادب ما شاء الله عليه. وشوفي معايا ركب اختو في البرويطه وكيدفعها واختو ركباتو، باش تعرفوا ديك الام ربات وليداتها على الحب بعضياتهم، كيتعاملوا مع بعضياتهم من الصغر تكون عندهم واحد العلاقة زوينة زوينة كخوت، هما تكون عندهم علاقة حن فيا نحن فيك، سول في، المهم هكا رباتهم الام ديالهم. شوفوا غير دابا ديك الكلام والصواب وانتم اليوم الفيديو جالسين هذا لا ديالو بنين، هذا ديالو باسل، هذا الفيديو كامل على الكرموس. ها هذا كرموسو حلو، هذا كرموسو العبوش جالسة كتجبدها كتقول لا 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 عمي شوف كرموس نونوس كبير كبير وبنين وحلو، كتجبد الحجبان. اويلي فيديو كامل على الكرموس. وزعما عندك اللوسه، ايوا ديروا عا شي مسيمنات، حرشه البلبوله عرفستوها وشديتو كره رفستوها، حاشا المتابعين الكلام. كره رفستوها اخوتي عطاوها الكلام. الفيديو كامل شوف عمي شنو جبت ليك، وعمي والله الا la base. انا بعدا كنتستغرب كنتعجب في هاد الناس على دوك الوليدات كيفاش اخوتي كيكرهوهم. لو كان ما كيكرهوهمش غادي يخرجوا ويدويو. غادي يخرجوا ويدويو، غادي يتكلموا عليهم. شوفوا غير التربية اللي رباتهم امهم، والله العظيم اخوتي لا تربيه ما نقولش لكم. وشوفوا عمر الوليد الصغير كيدعي بشي دعاء ولا كما كتشوفوا داك النهار مسرينا الزايدة مخرجه ولادها وعطيهم دوك الناموسيات اللي كيخرجوا هكا في الخرجات ونفخوها في الصالون، وقالت لهم ودعيو مع امكم الحاجة دائما. وداك الدعاء يا خوتي اللي كيدعيو ولادها راه بحال اللي كيدعي شي واحد كبير. ولكن والله العظيم الا اش نقول لك سميرة، تبارك الله عليك، داتهم وساراتهم في الفيرما. وشوفوا لي الفيرما كي دايرة، وشوفوا لي النقا، وشوفوا لي التاويل، وشوفوا لي اللي تيقول لك النصارى، شوفوا لي كيفاش كيتعامل مع الوليدات. وقال ليها مرة اخرى جيبيهم بكري وخليهم هنا يلعبوا مزيان ويدوروا ويتساراو. وباهم اخوتي اللي ما عقلش على ولادو وعمرو قال لهم اجيو وليداتي عندي لهاد الفيرما، اجي يا وليداتي تشوفوا الفيرما ديال باكم، اجيو وليداتي راني شريت فيرما، اجيو فرحوا معايا، اجيو فرحوا معايا. وتقول اخوتي وخواتاتي هاد الاب هذا قاطع يده من رحمه الله. هاد الناس المنافقين، هاد الناس الظالمين، انا كنقول لكم ظالمين، كون ما كنتوش ظالمين غتخرجوا غتبرئوا من هاد الكلام اللي كيقول ولدكم في حق هاد البنت، في حق هاد الوليدات، في حق هاد الام. شتو غتقولوا كلمة ولكن ما تقدروش. نتوما ولدكم تيتحكم فيكم، عاد خارجه امي كبوره كتجبدي قالت لهم والله تنموت، والله تنموت. حدا ما بتيش امي كبوره على حفايدك، على شرف حفايدك، على شرف الحفايد ديالك المربيين المخلقين اللي رباتهم الام ديالهم احسن تربيه. وهادوك هو اللي كلامهم حلو، امي كبوره هادوك هما اللي كلامهم حلو، ماشي الميكسور. هادوك الوليدات كلامهم حلو، غير ملي كيبقاو يهضروا مع امهم والله يا خوتي الا غنقول لكم القلب ديالكم يرفرف، القلب ديالكم يبقى يرفرف. ودخلوا شاف الحواله وشاف النقا وقالت لهم سميرة شوفوا من الدنيا ناشفة وتبن. ما كاينش اخوتي داك الزلايق، ديك الزلايقه وديك الحريره وديك التمرميجه اللي انا كنبوز اللي كياخذ من عند با كبور. حق الله اخوتي شوفوا ديك الحريره وداك الشيء محرحر وما كاين لا نقا لا والو. تجي قال لك تنفذت السلعة، تنفذت السلعة. المهم خوتي خواتاتي وصلت معكم لنهاية الفيديو، غنقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله بحول الله.